رجعت للبيت، المهم شاقينا ورجعت للبيت. خابرني الساعة 1:31 ضبط. يعني اريد اسولف الاتصال اللي صار. الو الو انا سجاد. قال لي انت طلعتك اذاعة العالم؟ قلت له لا. ام طلعتك اذاعة دجله؟ قلت له لا. ام طلعتك اذاعة العراقية؟ قلت له لا. ظل يعدد قنوات. قال لي كان احسن منك. قلت له كان تغير ابو صقير. شلون؟ نعم والله. ظل يشاقيني يسالني شنو الجديد، من النوع اللي يحب الهوسه يعني بشكل غريب. يعني نوبات تصير عندنا مناسبات اذا هوسه قوية سجاد يشقد هداشتي واكو مقاطع. قلت له لا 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 لا. قال لي كاظل انت نايم بالبيت. قلت له انت رافع راسي والله انا الشاق. قال لي سلمني على جماعتنا على ربعي كلهم على ناسنا. عدد لي يعني فلان وفلان وفلان سلمنا عليهم. سد الاتصال. قلت لك الساعة 1:31 ضبط، ما يروح من هذا الوقت. حاولت انام للساعة 5:00 الفجر، الله شاهد عليك. صادق والله شلون المقروص حي اتقلب ما اقدر. يا يابا. سلهمت، انفتح الباب علي، دخل علي والدي والدتي وياه. فتحت عيني عليه بكى ابوي، قال لي ابوي سجاد استشهد. يا عيني. وقاعد دم الطهر، اريد اقوم من الفراش ما اقدر. صادق صادق. رحت ركضت بيتهم بسوق، هو الناس تعرف انت تروح الصبح تسوق، انا حاضر ركضت ما ادري شو اسوي، يعني ما ادري شو اسوي. لقيت الناس ملتمه، الله شاهد علي، كل اللي اقوله يعني واقعي. لا الله صادق شاهد صادق علي. صادق. لقيت الناس ملتمه، مو غريب اصلا هذا واقعنا. فبس باوعت لبيتهم. الله شاهد علي، هذا البيت ابو ذيه كتبته ورا 10 ايام يلا حطيته على ورقة، يعني بس باوعت صار براسي البيت. هلالي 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 شهبت الدار بس ما حد. هلالي الله. شهبت الدار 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 بس ما حد. هلالي هلالي اعتبت بس غاب قلت لي ايش ينفع بعد لو دمعي. هلالي وانا ادري فراقك مطول علي، فرقتك تكلف علي وتنهش بحيلي نهش. هيك ما حد لكم قلبي صاحي ما ظل بيرش. تقصر سنيني من ذكرك، تقصر سنيني.